قبل ما اسافر تعالوا اشوفكم اهم 10 اشياء في مطار بغداد الدولي ونشوف اسعاره غالية لو رخيصة. اول ما تدخل المطار راح تجيك صاله جدا واسعة وبيها كاونترات تعرف طيارتك وتروح تاخذ ticket الطيارة. اكو شاشة توضح لك مواعيد الطيران ورقم البوابة، واكو صاله انتظار تقدر تقعد ترتاح بيها لحد ما يجي موعد طيارتك، وضروري تسمع التنويهات. وحتى ما تشعر بالملل عندك مكتبه مجانية تقدر تقرا اي كتاب يعجبك، ومتوفر ايضا خدمة الانترنت المجانا، واربع مقاعد للتدليك والمساج. متوفرة اسواق ومحلات كل شيء موجود بيها، ومصلى للرجال والنساء جدا واسع ونظيف، وموجودة 4 مرافق للرجال والنساء والمعاقين، وموجودة مصارف تصرف لك لعمله اي بلد انت مسافر له، وموجود السوق الحرة اذا تريد تشتري هديه وتوديها الشخص. اما من ناحية الاسعار فاكو الغالي واكو الرخيص، مثل ما تشوف هذا اسعار مشروباته تبدي من 5000 وانت صاعد، اما بصفة اكو ماكينة بيها نساتل وكيك وعصاير ونسكافيه وشاي، كلهن تبدي من 1000 الى 2000 مو اكثر. كل ما اروح للمطار لازم اشوف شخصية معروفة واخذ صوره وياها. عرفتوا هذا منو؟ يلا هسه انا راح اتوجه للطياره وراح اسافر الى بلد بي امام. عرفتوا يا بلد؟